FM. الكلمة ليك. كنت وكانت صورتك يا بن علي معلق وين يجي اليوم، قعدت في بلايصك كان الشيفي، وكنت وكانت صورتك، كنت وكانت صورتك تلعب يا حاج الفوق جنب السيناج، وكان حتى ال cycliste الفاتح جراج مغازة و Monoprix الحماصة والتارزي ومول اللواج، وحتى ما يكسبش ومول السيمية معلقها في المصدرة وعند الدجاج والبلاصة اللي نخشها وين ما نمشي، ومشتقات الماطري وال entourage وليلى واللي تابعك يفزع ويجي، وكبر العيلة وكثرها ضعضع الانتاج وميليشيات يقسموا معليك دوين تحطينك رمزهم مالك قرطاج وحامي الدنيا وديننا ردوك نبي واش يظل يسقم العود الإعواج، وهي دنيا معوجة غادي وهني ومسهل قلب الفيستا حشاكم عند الخماج أمس أحمر مدكنا واليوم قريل تو برشا يستاهلوا كلمة dégage الكان فالس في لحظته، وصبح ثري وتخرج هيك خرجت وكتمت صوتها ورحلت وما قالتش حتى لخوتها، خرجت وخلت ناسها متضايقات انفاسها وهزت كريحه نوتها ومكياجها ولباسها ونصيب عقارات ومن سعدها ومكتوبها وماهوش من مكتوبها، وملكت بلاش حجج من شمالها لجنوبها، وصرفت شيكات في دين ناس تنوبها يحكوا على الأعمار المشروع منه مولى سيدة تونس لولا وال compte منه حولة، سيدة تونس لولا وهالوضع منه هولة، سيدة تونس لولا يا ريت ما قربتها ويا ريت ما جربتها، وقعدت عيالك لولا وما دام عندك شعب يعرف حدود اللعب الحدود لاش تفوتها. خرجت وكتمت صوتها ورحلت وما قالتش حتى لخوتها، خرجت وما نبغي لها الخروج بس تقيلنا ونقيلها وما عاد عيني في شيء ومسموح بري حجمي في دبي ولميه شمل العائلة يزي شبحنا نجومكم في القايله، وتخرج خرجت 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 وما نبغي لها الخروج بس تقيلنا ونقيلها وما عاد عيني في شيء ومسموح بري حجمي في دبي ولميه شمل العائلة يزي شبحنا نجومكم في القايله، وخرجت وما نحسابها كتبت ثلاث الوطن بس ما نسابها، وفيه عيلتين كبار متقاسمين اشطار وبياتهم متشابهة، حصة على اليمين وحصه على اليسار وشعوبنا وشنابها كان الغضب والثار يم العيون كبار وتونس سخون ترابها، وكل من العب النار نار ما تلم جنابها، وعلنت براحة موتها خرجت وكتمت صوتها ورحلت وما قالتش حتى لخوتها، وتخرج تقول فهمتنا ترى قول واش فهمت، عقدين فتصمت واسبوع تصمت فيه ما نجمت بالطبع فهمك خاطي، أنا اللي فهمت الوضع ماكش باطي معروف حتى في لهجتك مطواطي، وحسيت بيك ظلمتني وتمتمت وسلمت ايد الحزم للصرياطي، وحكيت على الكرتوش وتألمت ليش تفارع هز العلم الابيض وقولهم قارع، جيت عسكري توقف في وسط الشارع تقول العلن جملة سامح وسلمت، انت لا قريت النحو لا المضارع، ويوم اللي خذيت الحكم ليش قسمت، يوم اللي خذيت التاج قريت في بيانك نص على المحتاج، لقيت شرط بنتك قصر في قرطاج ونحوش عربي بيه يا محلمت، وسيبت فينا الحاجة يا حاج رجيناك 7 سنين ما سقمت، رجيناك مش غضابة فوق من الغضب والفوت فتح حسابه ولدك واخته وعمته ونسابه ولد بنت عم خالك وما تحشمت، وبيدك عطيت الجاز للنصابه يا لندر هالحد ما تألمت، بيدك عطيت الجاز الناس فوق خشومهم وعزاز، الناس الرضو والنوم على القزقاز وانت على فراش الحرير ونمت، c'est ça c'est la vie c'est la chaise كرم الله وجوهنا ومكرمت، وتخرج تقول فهمتنا ترى قول واش فهمت، عقدين فات وصمت واسبوع تصمت فيه ما نجمت. برافو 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 الشادلي بوززه، والله الف رحمه والف تحية لروح الشادلي بوززه. Cap FM. الكلمة ليك.